السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. مرحبا بكم أعزائي المتابعين لقناة يا زميل لغات. نتلاقى معكم اليوم في الدرس الخامس من غرامير ديال لا لونغ فرونسيز. العنوان ديال الدرس إن شاء الله هو لو بلوريال دي نون كومبوزي. ألوغ كما اللي تبع معايا شفنا في الدرس الماضي لو بلوريال دي نون سامبل، عطينا كيفاش الطريقة باش نوجدو لو بلوريال دي نون على حساب لا تيرمينيزون ديالهم. كل نون عنده ان بلوريال. كاين لا راجل جينيرال اللي هي اس كنزيدو اس او سينغوليي، وكاين دي كا بارتيكوليي لي نون اللي يساليو ب او ار يو ار ا يو ار. il y a différents cas. Bon, اليوم غنشوفو les noms composés. Un nom composé est un nom qui est sous forme de deux ou plusieurs mots. عندهم جوج كلمات أو أكثر بيناتهم ان تري دونيون، كيكون الكلمة الأولى ان تري دونيون، الكلمة الثانية أو ثلاثة الكلمات. إذا قبل ما ننطاميو هذا الدرس بقات لي شي ملاحظات في الدرس القديم مهمة خصني نعطيها لكم، لأن ما بقيت امبوسيبل باش نزيدو ما نهضروش على داك الحويجات اللي مهمين. الوغ نديرو ان رابيل على الدرس اللي فات على لو بلوريال دي نون سامبل. اذا نديرو ان رومارك، نديرو سو فورم ديال رومارك sur le pluriel des noms simples. Le pluriel des noms simples. Alors, نقولوا سيدي بأن كاين بعض الكلمات اللي ما عندهمش لو سينغولي، كاين غير في البلوريال ما كنلقاوش المفرد ديالهم. إذا نقولوا بأن certains mots sont au pluriel de nature، يعني من الطبيعة ديالهم كيتوجدوا في البلوريال، أو نقولوا ils n'ont pas de singulier. نقولوا بأن certains mots بعض الكلمات n'ont pas de singulier، ما عندهمش singulier، كنلقاهم ديما في البلوريال. exemple أمثلة. alors أمثلة على هاد الكلمات، مثلا كنقولو ténèbres اللي توجور أو بلوريال. ténèbres هي الظلام. مثلا obsèque هي كلمات من طبيعة الحال قليلة ما كتداولش بزاف في لا لونغ كورونت، المهم كاينة موجودة، غير خدو عليها فكرة. ما نلقاش مثلا اوبسيك بلا في السينغولير ولا ténèbres في السينغولير. اوبسيك هي الجنازة. مثلا فيونسيل دي فيونساي هما اللي مخطوبين، الخطوبة ولا. مثلا ميغ او او ار توجور في البلوريال. مور هما مثلا لي كوتيم، العادات ولا كوتيم، لي كوتيم العادات، الأخلاق، كل ما يتعلق بالعادات الاجتماعية، التقاليد. الوغ ها الملاحظة الأولى. الملاحظة الثانية شنو هي؟ كنقولوا بأن certains objets sont pris indifféremment soit au singulier soit au pluriel. Certains objets ou certaines choses, les objets sont pris indifféremment, c'est-à-dire ماشي مشكل خديناه في البلوريال ولا في السينغولي، ماشي مشكل. indifféremment بحال soit au singulier soit au pluriel، soit au singulier ولا سوا او بلوريال. كيف خديناهم في السينغولي كيف خديناهم في البلوريال، اللي انديفيرامون ما عندناش مشكل.
أمثلة. exemple. لي زيكزامبل على هادو كنقولوا مثلا je mets mes pantalons ولا كنقولوا je mets mon pantalon بحال قلنا mes pantalons ولا mon pantalon. je mets mon pantalon نقولوا mon pantalon أو نقولوا mes pantalons بحال واخا هي في ما يمكنش نقولوا كنلبس سراولي ولكن في الفرنسي كنقولوا مي بانطالون ولا مون بانطالون. مثال اخر جو مونت ليسكاليي كنقولوا جو مونت ليسكاليي ولا لي زيسكاليي الدرج او الدروج لي زيسكاليي. كي قلنا ليسكاليي قلنا لي زيسكاليي معناش مشكل. إذا هذه ملاحظة أخرى. c'est un objet sans prix هادو هما اللي قلنا. كاين عاوتاني certains noms au pluriel ne se prononcent pas comme au singulier. ملاحظة ثالثة certains mots au pluriel ne se prononcent pas comme au singulier. Certains mots au pluriel ne se prononcent pas comme au singulier. النطق ديالهم في السينغولي مختلف على النطق في البلوريال. نعطيو دي زيكزامبل. اكزامبل بحال هاد لي زيكزامبل مثلا كنقولوا ان نوف النوف هي البيضة. لو بلوريال ديالو اش كنقولوا دي زو. كنديروا لا مارك ديال البلوريال كنزيدو اس ولكن ما كنطقوش دي زوف. يعني ممكن نعرفوا واش بلوريال ولا سينغوليي غير من النطق. الا قلت لك زو سيتادير لي زو يعني جمع ولا قلت لك اف سيتادير ان نوف. ما يمكنش نقراو هادو ان نوف لي زوف هذه ما كتقراش لك زوف كتقرا لي زو. اذا هنا كاين تغيير النطق ما بين البلوريال والسينغولي. مثلا ان بوف دي بو على مارك دي بلوريال هي دي اس ولكن في النطق كتختلف. ان بوف هو ذكر البقر الجل دي بو. داكور. ان نوس دي زو نفس الكتابة لأن هذه سو تيرمين بار اس. قلنا الكلمات اللي كيتسالاو باس ما كيتغيروش اس و اكس و زد با دو شونجمون. اذا هنا كيتشونجا النطق ديالهم. ان نوس دي الا قلنا دي ما نقراوهاش دي زوس بحال هادي اوس نقراوها دي زو. اذا هنا كاين اختلاف في البرونونسياسيون في النطق. عاوتاني كاين الملاحظة الرابعة. سيدي اش كتقول بأن certains mots changent totalement de forme. Certains mots changent totalement de forme. الفورما ديالهم كتبدل من السينغولي للبلوريال كتغير لا فورم ديالهم. اكزامبل عندنا ان اوي
البلوريال ديالهم شنو هما؟ دي زيو. تغير كل شيء. ان اوي دي زيو. عندنا ان اي ان اي ان اي دي زو. دي زو تغير توتالمون. هادي التومة، ان اي هي التوم. دي زو توم. ثوم يعني مازال بالعربية عندنا كي المفرد كي الجمع، ولكن هنا كاين تغيير. ان اي دي زو. داكور. اذا حنا سالينا هاد الملاحظة على لي نو سامبل. دابا ندخلو في لي نو كومبوزي. لي نو كومبوزي، ندخلو في لي نو كومبوزي. شنو درنا في الاول؟ اولا remarque sur le pluriel des noms. دابا ندخلو في الدرس، ندخلو في لي نو كومبوزي. لي نو كومبوزي. نعطي واحد التعريف على لي نو كومبوزي. Un nom composé est l'association de deux ou plusieurs ou plus. Et l'association de deux mots ou plus. إذا نقولوا un nom composé est l'association، واحد التجمع، l'association de deux mots au plus ou plus. جوج الكلمات أو أكثر. séparés par un trait d'union. sont séparés. هاد les mots séparés par un trait d'union. Séparés par un trait d'union. إذن le pluriel de nom composé dépend. Le pluriel du nom composé dépend. dépendre يعني كي يتأثر ولا كي bon dépend du sens. الترجمة le pluriel du nom composé يعني يتأثر ولا يتغير حسب le sens de chaque mot. dépend du sens de chaque mot. du sens de chaque mot. كل كلمة اللي كتكوننا هاد كل كلمة اللي كتكوننا هاد لو مو كومبوزي يعني لو بلوريال كيتأثر بهذيك الكلمة، يعني على حساب لو سونس ديال الكلمة اللي مكونة داك لو مو كومبوزي بالضبط. et dépend aussi de la combinaison. et dépend aussi de la combinaison de ces mots. la combinaison راك كيعرفوها أصحاب الماط، يعني كومبيني واحد الكلمة مع إلا كان عندنا 3 الكلمات كنديرو 2 الأولى مع وحدة مع الثالثة والثانية مع الثالثة، هذه كومبينيزون كاينة في البروبابيليتي. مثلا واش عندنا الكلمات نون زائد نون ولا نون زائد فيرب ولا adjectif زائد نون، على حساب. إذن هادي إذن هاد البلوريال كتغير على حساب شنو عندنا واش نون زائد فيرب ولا adjectif زائد نون ولا نون زائد نون ولا ان مو فاريابل زائد نون. حنا غنشوفو هادشي بالتفاصيل. إذن الحالة الأولى غنشوفو دابا لي كومبينيزون بوسيبل. الحالة الأولى غنشوفو لك أسيدي نون زائد نون. إلا كان عندنا هاد لو مو كيتكون، شوفو الحالة الأولى شنو هي. إلا كان عندنا نون زائد نون، سمية زائد اسم زائد اسم، نون زائد نون، أو نون زائد أدجكتيف، نون زائد أدجكتيف، أو
adjectif زائد adjectif. ان adjectif زائد ان adjectif. اذا هاد الحالات هادي اللي كان عندنا ان نون زائد ان نون، يعني هاد لو مو اللي غنشوفوا لو بلوريال ديالو يكون مكون من اسم زائد اسم، او اسم زائد صفه، او صفه زائد صفه. هنا في هاد الحاله tous les mots prennent la marque de S. هنا كل شيء كياخذ لا مارك دو اس. في هذه الحاله غنقولوا بان تو، هنا نقولوا بان تو لي مو prennent la marque du pluriel. La marque du pluriel. في هذه الحالات هادو ثلاثه كلهم كياخذوا لا مارك دو بلوريال. الا خصنا نزيدوا لا اس كنزيدوها، كان خصنا نزيدوا اكس كنزيدوا على حسب لا ناتور ديال الكلمه ولو سونس ديالها. اذا تو لي مو برين لا مارك دو بلوريال. في هذه الحاله هذه غنعطيو لي زيكزامبل. غنعطيو لي زيكزامبل باش كنفهموا احسن. اكزامبل مثلا إلا كان عندنا لو مو وازو موش. وازو موش، لي موش هما الحشرات، والوازو كتعرفوه هو الطير. الوغ لو بلوريال ديالو شنو هو؟ هذا شنو هو؟ اسم زائد اسم، نون زائد نون. اذا لو بلوريال ديالو قلنا كلشي كياخد لا مارك دو بلوريال. وازو كتولي في البلوريال، وموش كتولي في البلوريال. الوغ وازو في البلوريال شنو كنزيدوه باش كيتسالى هاد لو تيرم؟ ا يو. اذا كنزيدوه اكس من غير جوج الكلمات لاندغو و ساغو اللي كنا شفناهم في الدرس الاول، هما اللي كنزيدوهم اس من غير اللي كيتسالى ب ا يو، كلهم كنزيدوهم اكس. اذا لو بلوريال غيتصبح وازو نزيدو اكس، موش ما عندهاش شي يو ولا ا يو ولا شي حاجه، اذا غنديروها اس. موش او اس. داكور. اذا البلوريال د هاد لو مو هو وازو موش، كلهم كياخدو لا مارك دو بلوريال. نشوفوا الكلمه الثانيه شو فلور. شو فلور، الشفلور هو الشفرون اللي كنعرفوه. اذا شو سي ان نون، fleur c'est un nom. إذا prennent la marque du pluriel. شو كيتسالى ب او يو. إذا او يو شنو قلنا لا مارك ديالهم شنو كيصبحوا في البلوريال؟ كيصبحوا اكس، كيزيدوا اكس صوف كيلك مو شفناهم. إذا هادو كيولي لنا شو او يو اكس لا مارك دو بلوريال اكس. فلور ما فيها حتى شي ملاحظه، ما فيهاش شي حاجه اللي هذه، اذا غنزيدوها اس ما فيهاش شي كا بارتيكولي. اذا شو فلور. مثلا تامبر بوست. تامبر بوست. alors هاد تامبر c'est un mot, c'est un nom, هذا c'est un nom. donc ils vont prendre la marque du pluriel. la marque du pluriel هنا حاله عاديه ريغل جينيرال غنزيدهم اس اس. ولكن هانتوما غتشوفوا واحد الملاحظه. تامبر ها هي اس، بوست خاصها نزيدوها حتى هي اس، ولكن هنا حطوا واحد العلامه تعجب. هنا ما غنزيدوش اس لان قلنا لو بلوريال دي نون ديبون دو لا ناتور اي دو سونس دو مو. لا ناتور دو مو سي ان نون دونك خصو اس، ولكن لو سونس ديالو هنا لو سونس كيعني بوست سيتادير ان تيرم جينيرال. ما كاينش ما نقولوش لي تامبر ديال لي بوست بزاف، بوست وحده لي تامبر د واحد لا بوست. فهمتي؟ لي تامبر غياخدو اس، ولكن بوست نو برون با اس لان لو سونس ديالها ما كتعنيش بان هذه الجمع. هذا بوست اون اونتيتي وحده. اذا هنا هذا سي ان نون malgré que c'est un nom، ولكن ما ياخدش لا مارك دو بلوريال. انا قلت لكم علاش، لان لو سونس ديالو ما كتعنيش بان لي بوست بزاف. تامبر بوست. داكور.
واخا اذا شفنا هاد الحاله هادي، هذا هنا نون زائد نون، هاد لي زيكزامبل هادو ديال لو نون زائد لو نون، نون زائد نون، نون زائد نون. دابا غنشوفو لي زيكزامبل ديال نون زائد ادجيكتيف، لي نون زائد ادجيكتيف. مثلا نقولو كوفر فور، كوفر فور، فين هو لو نون هنا وفين هو لادجيكتيف؟ كوفر سي ان نون، فور هو لادجيكتيف، فور فيبل، الحالة ديال الكفر انه فور، كفر مجهد. كفر هو اللي فيه كيحطو صحاب الفليسات، الشركات والابناك والديور اللي عندهم الرزق. الوغ كفر فور لو بلوريال هو، اذا قلنا غياخدو هذا ادجيكتيف زائد نون، غادي ياخد بجوج بيهم غياخدو لا مارك دو بلوريال، سيتادير كوفر غنديرو لا مارك دو بلوريال ديالو غنزيدو اس، فور تا هو غنزيدوه اس، فور تا هو لا مارك دو بلوريال اس، ما عندوش شي حالة خاصة. داكور. اذا مثلا باس كور، باس كور، باس كور، فين هي لادجيكتيف فين هو لو نون؟ لادجيكتيف هي باس، حاجة باس ولا هوت، لو نون هو كور. دونك لو بلوريال كور هنا بلا اس، لو بلوريال ديالها هي باس كور، غياخدو بجوج بيهم لا مارك دو بلوريال، باس كور. داكور. مثلا غران مير، هادو حالات استثنائية. مثلا غران مير، غران مير، هذا غران هو لادجيكتيف، مير هو الاسم. هنا هنا غران ما تاخدش لا مارك دو بلوريال، غتبقى هكا، لان هاد بالضبط هاد لادجيكتيف غران placé avant un nom féminin ne prend pas la marque du pluriel. إذا غيبقى لنا grand mère، و mère غتاخد la marque du pluriel، غيبقى grand mère. هادي يحطو داها تا هي واحد العلامة تاع الجبهة. grand ما كتاخدش la marque du pluriel قدام un nom féminin. إلا كان غران بير غادي ياخد لا مارك دو بلوريال. مثلا دومي جورني، دومي جورني، دومي جورني، لو بلوريال غيبقى لنا هو هادي لادجيكتيف، هذا لو نون. إذا غيبقى لنا دومي، هذا ما ياخدش لا مارك دي جورني، غتاخد لا مارك دي بلوريال، هي خدات اس، وهذا ما كياخدش دومي هكاك، هو ما كياخدش لا مارك دي بلوريال، ما كنقولوش دومي افيك اس، تبقى هكاك دومي جورني. هادو حالات استثنائية، هادو دي كا بارتيكولي، هادي كا جينيرال ادجيكتيف بلس نون كياخدو، هادو دي كا بارتيكولي، ممكن نلقاو لي كا اخرين بارتيكولي. داكور. اذا دابا غنشوفو الحالة الأخرى adjectif زائد adjectif، l'exemple ديال adjectif زائد adjectif. مثلا sourd-muet، les sourds-muets، sourds-muets، le pluriel هما des sourds-muets، des، هذا مثلا un sourd-muet، des sourds غادي ياخد لا مارك دو بلوريال، مية غتاخد لا مارك دو بلوريال، هذا ادجيكتيف ادجيكتيف. سور مية هما اللي ما كيسمعوش وينطقو. اذا دي سور مية ادجيكتيف زائد ادجيكتيف غادي ياخدو لي مارك دو بلوريال. داكور.
إذا شفنا الحالة الأولى نون زائد نون، هي اللي نذكركم بها. الحالة الأولى نون زائد نون، نون زائد أدجكتيف، أدجكتيف زائد أدجكتيف. دابا غنشوفو الحالة الثانية فيرب زائد نون ولا مو ان فاريابل زائد. إذا الحالة الثانية شكون؟ فيرب زائد نون، فيرب زائد نون، الفعل زائد الاسم، أو ان مو ان فاريابل ولا ان مو كلمة اللي ما كتغيرش، مثلا ان بريبوزيسيون ولا ان ادفيرب ولا شي حاجة كتسمى ان مو ان فاريابل زائد نون مع اسم. إذا في هذه الحالة هذه ان فيرب زائد لو نون ولا ان مو ان فاريابل زائد لو نون، في هذه الحالة هذه غنقولو seul le nom prend la marque du pluriel. Seul le nom prend la marque du pluriel. Prend la marque du pluriel. اللي كنقولوا لا مارك دو بلوريال على حسب الاسم، واش نزيدو اس ولا نزيدو اكس ولا ما يتغيرش، على حسب لو سونس ديالو ولا ناتور ديالو. إذا seul le nom prend la marque du pluriel. هاد لو نون هاد لو فيرب ولا لو مو انفاريابل ne prend pas la marque du pluriel. لأن هذا خلاص مو انفاريابل. انفاريابل c'est-à-dire ما ne dépend pas ni du pluriel, ni du singulier, ni du masculin, ni du féminin. انفاريابل. لو فيرب كيبقى هو لو فيرب واخا فاريابل كيتصرف، ولكن هنا في هذه الحالة هذه كيبقى في نفس لو طون ديالو، في نفس لا بيرسون ديالو، ما كيتغيرش في البلوريال. داكور. لي زيكزومبل نعطيو لي زيكزومبل. الوغ لي زيكزومبل فاش لي زيكزومبل نعطيو فيرب زائد نون، فيرب زائد نون، فيرب زائد نون. لي زيكزومبل فيه نعطيو واحد جوج لي زيكزومبل ولا ثلاثة. عندك ان تيغ بوشون، مثلا ان تيغ بوشون. عرفتو شنو هو التيغ بوشون؟ التيغ بوشون هو باش كنحيدو ديك الغطاية ديال قراعة الزاج، كانت ديك الغطاية ديالو د الفرشي اولا الغطايس ديال المناضات، هذا كيتسمى ان تيغ بوشون باش كنحيدو الغطاية ديال المناضة. الوغ ان تيغ بوشون، هنا عندنا تيغ لو فيرب تيغي، هذا بوشون سمية ان نون، ان فيرب بلوس ان نون. إذا شكون قلنا غيتغير؟ seul le nom prend la marque du pluriel و le verbe reste tel qu'il est. إذا لو بلوريال ديالو شنو غادي يعطينا؟ ان تيغ بوشون غتعطينا دي تيغ تبقى نفسها، بوشون غيدخل عليها تغيير بوشون او ان، ولا مارك دي بلوريال هي اس، دي تيغ بوشون. داكور. هذا ماشي شي حالة استثنائية، هذا لا مارك ديالو هي اس. مثلا ان تورن ديسك، ان تورن ديسك. تورن هو لو فيرب تورني، هذا ستان فيرب، هذا ستان مو. إذا لو بلوريال تورن كنا كتبقى هكاك، تورن ديسك، ديسك كياخد لا مارك دو بلوريال، لا مارك ديالو هنا هي اس، تورن ديسك، دي تورن ديسك. مثلا ان اباجور، un abat-jour, un abat-jour, des abat-jours, des abat, abat هي abattre يقاوم، des abat قلنا verbe ما كيتغيرش، و jour jour c'est un nom ياخد لا مارك دي بلوريال. ولكن في هذه الحالة هذه كيفما هذه الحالة هذه اللي ذكرنا تامبر بوست، كاين بوست واحد، اذا انت هذا ان جور واحد، دي زابا جور، ما كاينش لي زابا بزاف لي جور، نو هذا ستا نو اونيك. اذا هنا حتى هي ديروا واحد العلامه تاع جور، سيتادير هنا ما درناش لا مارك دي بلوريال على حسب لو سونس ديال الكلمه.
اباجور ماشي هي، واخا يكونوا بزاف ما نقولهمش دي زاباجور، ما كتغير حتى حاجه لان هاد لو جور ما غيتغيرش. فهمتي؟ حاولوا تفهموها هكا غير لو سونس ديالها. اذا ها لي زيكزامبل على فيرب زائد نو. دابا غنشوفوا لي زيكزامبل لو مو انفاريابل زائد نو. مو انفاريابل زائد نو. لي زيكزامبل ديما مو انفاريابل زائد نو. هاد لي زيكزامبل مثلا ان افون سين، افون سين، un avant-scène, des avant-scènes. هذا un mot invariable avant. Avant, après. هذا ما يمكنش نلقاوها شي نهار ب او ولا ب اس ولا بشي. Avant راه ديما avant. Après, derrière, devant, ce sont des adverbes. sont invariables. كما كان الوضع ديالهم كيكونوا invariables. D'accord? Avant-scène, des avant-scènes. Des avant. كتبقى هي هذيك السين غيدخل عليها لا مارك دو بلوريال نزيدوها اس. مثلا ان نون تيت، ان نون اون تيت، شي حاجه اون تيت يعني في راس الورقه. مثلا ان نون تيت، دي زون تيت. دي هاد اون هادي ما عمرك تشوفها باس، ولا هاد اون هادي راه فيكس ديما ستان برونون اللي هو هكا طبعو هكا اصلو ما كيتغيرش. الا غيرناه يعني خرجنا على ما بقيناش يولي حوايج اخرين. يعني لي مو انفاريابل ريست توجور انفاريابل كيك سوا لي كونديسيون. اذا الجمع ديالهم دي زون تيت، هذا اسم غيتغير. داكور واخا. اذا هنا كنظن سالينا هاد الدرس ياك. لا مازال. باقي الحالة الثالثة. هذه الحالة الثانية فيرب زائد نو، مو انفاريابل زائد نو. الحالة الثالثة هي فيرب زائد فيرب، ولا فيرب زائد سون كومبليمون. الحالة الثالثة شنو هي؟ فيرب زائد فيرب. إلا كان عندنا ان فيرب زائد ان فيرب، ولا ان فيرب زائد سون كومبليمون، ولا ان فيرب زائد سون كومبليمون. هنا في هذه الحالة غنقولو aucune marque de pluriel aucun mot ne porte. هنا غنديرو aucun mot ne porte la marque de pluriel. حتى شي كلمة هنا ما كتاخد la marque du pluriel. aucun mot ne porte la marque du pluriel. في لي فيرب ولا في لي فيرب اسم كومبليمون ما كيكونش عندنا تغيير بين سينغوليي و بلوريال، كتبقى نفس الهضره نفس الكلمه في الكتابه وفي النطق. مثلا سيدي عندنا نعطيو لي زيكزامبل. عندنا سيدي نون زائد فيرب، نون زائد فيرب، نون زائد فيرب، نون فيرب زائد فيرب. كاين شنو؟ فيرب زائد فيرب، فيرب هذا الاول زائد فيرب. نعطيك فيه ليكزامبل. شنو هو هذا ليكزامبل؟ عندك مثلا ليسي باسي، ليسي باسي، ليسي باسي. شي ورقه باش كيدوزو ليسي باسي، كتوريها هذاك كيقول لك دوز، هذاك كتسمى ليسي باسي. الجمع ديالها دي ليسي باسي، كنزيدو غير كترجع دي. اما ليسي باسي كتبقى هي هذيك لانها فيرب زائد فيرب. دي ليسي باسي. هنا ما يمكنش نديرو لا اس لا والو. الا درنا اس مثلا هذا ستان فيرب، هذا ستان فيرب، ما يمكنش يتغير.
ان فيرب على انفينيتيف راه ما يمكنش يتغير. ليسي باسي. إذا منين نسمعو فيرب زائد فيرب راه كي سينغولير كي بلوريال. إلا كان عندنا ان فيرب زائد سون كومبليمون، إلا كان عندنا ان فيرب زائد هادي زائد سون كومبليمون، كومبليمون ديالو، بحالاش مثلا مثلا ان اباجور، هي اللي شفناها قبيله دي زاباجور. ان كاشكول مثلا، كاش هذيك اباجور شفناها، كاشكول داك ديال العنق، الكاشكول ديال العنق كنقولوها حتى بالدارجه حنا كاشكول. دي كاشكول، دي كاش هذا فيرب، هذا لو كومبليمون ديالو. دي كاش كتبقى هكا، كول كتبقى هكا، دي كاش كول. ان غرات سيال، ان غرات سيال. دي غرات، هذا غرات هو غراتي هو الفيرب، هذا سيال هو لو نون. دي غرات قلنا الفيرب ما كيتغيرش، الكومبليمون ديالو هذا سون كومبليمون. دي غرات سيال، دي غرات سيال. هذا نورمالمون هذاك سوجي في لو فيرب زائد نون. وهاد لو سيال بحال كيف ما قلنا تامبر بوست ولا ان فيرب بلوس نون. نورمالمون هذاك المثال ما جايش هنا بلاصتو، بحال ان باجور، جور ما كتغيرش، اذا نتا باتخ سيال تاهي ما غتغيرش. سيال غرات سيال، سيال ما تغيرش، لان ما كاينش بزاف ديال السماوات، كاين سما وحده اللي كنعرفوها ناطحات السحاب. مع الترجمه ديالها بالعربيه هي ناطحات السحاب، لكن فرونسي غرات سيال، السحاب زعما هي السيال، ما نقولوش لي سيال. ناطحات السحاب حتى بالعربيه مثلا غنديرو الجمع ديال ناطحات وحده نقولوا ناطحات السحاب، والجمع ناطحات السحاب. اذا حتى بالعربيه كنديروا الجمع غير ديال الناطحات. اذا دي غات، ولكن هنا غاطي لو فيرب ما كيتغيرش. واخا واحد هنا واحد العنوان كنت خصنا نبداوه قبل ما نبداو لي مو كومبوزي sous forme de plusieurs mots, ولكن كاين لي مو كومبوزي كي سيكريف اون ان سول مو. نديروها حتى هي في واحد شي ملاحظه، نديرو مثلا ان ريمارك ونديرو سيدي لي نون كومبوزي اللي كيتكتبوا على شكل كلمه واحده، ما كاينش ديك التري دونيون بيناتهم. هو ستا مو كومبوزي ولكن كيتكتبنا على شكل كلمه واحده. اذا لي نون كومبوزي ولكن سيكري، لي نون كومبوزي سيكريف اللي كيتكتبوا اون ان سول مو، اون ان سول، كيتكتبوا على شكل كلمه واحده. مثلا اذا هاد الكلمات هادو البلوريال ديالهم بحال الشكل لي مو سامبل. اذا لو بلوريال دو سي مو، لو بلوريال دو سي مو، هاد الكلمات هادو اللي هما كومبوزي ولكن كيتكتبوا على شكل كلمه واحده، فورم لور بلوريال كوم دي نون سامبل. هادو فورم لور بلوريال comme des mots simples، بحال الكلمات العاديين بسيطين، الكلمات العاديين اللي شفناهم في الاول بلوريال ديالهم بحال داكشي. مثلا اكزومبل ان entresol، ان entresol، هادو جوج كلمات ولكن كتكتب كلمه واحده، ما كاينش ديك تري دونيون بيناتهم. ان entresol، دي entresol،
إذا بحال كلمة عادية دي زونتخوسول. إذا كنزيدو لا مارك دي بلوريال هي اس. مثلا ان جوندارم، جوندارم، إذا هادي فيها لي جون و ارم. إذا هنا بحال جوج كلمات ولكن مكتوبين كلمة واحدة. إذا لا بلوريال ديالهم نزيدولو غير لا مارك دي بلوريال، دي جوندارم اس. كاينين شي كلمات اخرين اللي فيهم دي اللي خصكم تعرفوهم. مثلا مسيو، مسيو اللي كان عندنا مسيو بعدا كيتكتب مونسيو ولكن كيتقرا مسيو. اذا هذا شنو هو لو بلوريال ديالو؟ هذا بحال اللي غنديرو بلوريال د هاد مون. شنو هو البلوريال د مون؟ مونطون، سون، مي. اذا هو مي، ها هي. وكنزيدو هادي ميسيو، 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 كنزيدو هاد سيو وكنزيدو لا مارك دي بلوريال ميسيو. اذا البلوريال دو مسيو هي ميسيو. بلوريال ديال مدام، مدام، هاد ما بحال غتولي لنا هي مي. دام غتولي دام، غنزيدوها البلوريال ديالها، غنزيدوها لا مارك دي بلوريال ميدام، مدام، ميدام. مادموزيل، مادموازيل، كتكتب مادموازيل، مادموازيل وكتنطق مادموازيل. إذا لو بلوريال ديالها هاد ما هي مي، دموازيل، دموازيل كتاخد لا مارك دي بلوريال ميدموازيل، مادموازيل، ميدموازيل. مثلا جونتي اوم، جونتي اوم كلمة واحدة. جونتي اوم لو بلوريال ديالها جونتي اوم، بحال كنديرو بلوريال د هادي جونتي كنزيدوها اس و اوم كنزيدوها اس، جونتي اوم. هي ديما كلمة واحدة، جونتي اوم، جونتي اوم. مثلا بونوم، لو بونوم، البونوم. اذا بحال اللي غنديرو بون، غنديرو الجمع ديالها هي بون افيك اس ونكملو اوم اس. الوغ نتمنى تكونوا استوعبتوا شويه. الدرس طويل شويه وفيه شي تعقيدات ولكن زوين، فهمتي. هنا ميمكنش نكون عارف شي حوايج وما عارفش الجمع ديالهم، ما عارفش لو سينغولي، لو بلوريال، لو فيمينال، لو ماسكولين. هذا هو الباجاج اللي خصنا يكون عندنا باش نضبطو شويه اللغه الفرنسيه. اذا لابد من هاد لي باجاج. نتمنى لكم التوفيق، حياتكم والسعاده، والى اللقاء ان شاء الله في فيديو قادم، ودمتم على خير.